السلام عليكم. مع سفيرة الوصفات المغربية الشعبية التقليدية النادرة عبد المغيث. ما تنساوش تصابوناو في القناة وكذلك ضغطوا على زر الجرس بجوج بدينات باش توصلوا بجديد الفيديوهات. الحلقة ديالنا ديال اليوم غادي نجيبوا هاد السيده اللي عندها وليدها عنده 5 سنين ما قدرتش انها دير ليه الاعشاب، خافت انها تكون سخونه، واكيد هذا هو الموضوع ديال اللايف اللي غادي يكون اليوم ان شاء الله باذن الله معنا 10 ديال العشرة ونص بالنسبه للناس اللي بغاو يلتحقوا بنا، ولكن غادي نعطيوها وصفه سهله وبسيطه واللي كتنفع لضيق التنفس، الكحه والرشح والصداع اللي تيكون عامر. غادي تحتاجي حبيبتي معلقه صغيره ديال عرق السوس، غادي تاخدي كاس ديال الماء اللي غادي يكون طيب مزيان، نديروا هاد المعلقه نضيفوا عليها القليل من العسل الحر، نغطيوه ونخليوه تيطلق، وهاد الخليط نشربوه 3 ديال المرات. كيخلص تينظف بدا اول شيء الرئه، وكيخلص من المشكل ديال الربو ومن الكحه، وغادي يشكرون عليه الامهات بزاف بزاف بزاف. قيدوا هاد الوصفات للشتاء، راهم ذهبيين باش ما تبداوش تعانيو مع الانفلونزا.